هادشي اللي قلت لكم، الا طبقتوا غير هادشي اللي قلت لكم، متاكده واخا تكون كتقطر هاد البنت بالزين، واخا يكون هاد الولد كيقطر بالزين، غيتكمش، غيجي حتى لعندكم غيتحدوا ليه، غيجي حتى لعندكم غيحبسوا ليه كاع دوك الحريميات داكشي عاجبو زينو. انا غنحد ليه داكشي كامل غير بهكا. فيديو موجه لكل شيء، نفس الحوايج طبقوهم، كنتي بنت طبقيه على الدري، كنتي دري طبقها على البنت. السلام عليكم، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنى تكونوا كاملين بخير، الامور ديالكم تكون حتى هي كامله مزيانه. اذا فيديو جديد متحمسه بزاف، علاش؟ حيت غادي نفيدكم بواحد الموضوع ولا واحد الحاجه اللي كتسولوني عليها بزاف، كيفاش غادي نتعامل مع الرجل المغرور اللي هو كيف ما كنقولوا زايده نغزه. كيفاش غادي يكون يبغيني اي راجل كيف ما بغى يكون، واخا يكون ما نعرف كيقطر بالزين. هذا هو الموضوع ديال الفيديو ديال اليوم، حيت بزاف ديال التساؤلات اللي تعرضوا عليا هاد الايام في هاد النطاق. هاد نوع من الرجال ضروري ما تيكون فيه الغرور. كيفاش انا غادي نحيد منه داكشي؟ ماشي نحيدو منه نخليه داكشي كامل اللي في البنات ما يشوفوش فيا انا غادي نكون ماشي بحالهم، بحوايج اللي هما ساهلين مالين. شوفوا هاد الدنيا راه ما فيهاش لا تعقيدات لا حتى شي حاجه، شي حوايج اللي هما تيكونوا بساطين غير حنا ما كنردوش ليهم البال. حنا كيف ما تنقولوا ما تنشوفوش بعيد، تنشوفوا غير حدا راسنا. شني انا هاد الزيف كيزلاق الاعصاب ما عليناش. اي دري ولا نقولوا اي بنت، اي واحد كيف ما بغى يكون تيلقى بان كاع البنات مولفين كيجيو تيهضروا معاه، كاع البنات هما اللي مولفين كيديروا كلشي، يعني هو بطبيعه الحال ما غادي يكون فيه الغرور، ما غيتكبر، ما غاديش كتزادو نغزه كيف ما تنقولوا. بزاف ديال الحوايج كيتبدلوا في الراجل، يعني تيحس براسو بهذا المعنى. انا كيفاش غادي نحيد منه داكشي كامل؟ انتي كيفاش غتحيدي منه داكشي كامل؟ مثلا انتيا قربتي غادي تزوجي بواحد الشخص وداير هكا، كنتي مثلا تشوفيه ديما دايرين به البنات وداكشي جاي خطباك ومنفخ عليك معفر عليك، جا واخا ناوي زعما يتزوج بيك ومعفر عليك منفخ، كيفاش غادي نحيد منه داكشي كامل؟ واخا اول حاجه وركزوا عليها مزيان، سمعتوا شي حاجه ما تسوقوش ليها، موجه لا للدراري لا للبنات. هاد النقاط اللي غنعطي لكم، كنتي بنت كتفرجي فيا وكتعرفي شي شخص هكا وقربتي انك تزوجي به، جا خطبك مثلا في فتره الخطوبه ولا حتى بانه ولا كتشوفيه مع البنات الاخرين، ها كيفاش كيدير معاهم، ها كيفاش كيتصرف معاهم، بغيتي تحيدي منه داكشي كامل، بغيتي تكوني نتيا ماشي بحال دوك البنات الاخرين. وحتى انت مثلا كنتي كتشوف واحد الانسانه متكبره متنفخه ديما كيف ما تنقولوا حاسه براسها وكذا، ما عرفتش شكون كيغوت في الزنقه، مكنحملش نسمع الدراري الصغار كيبكيو، واخا تيكونوا غالطين ولكن تيبقاو فيا. صافي عرفت شكون عرفت سمعت ما عرفت شكون، ما عليناش. اشنو بغينا نقولوا؟ فين حبسنا؟ دائما واحد الانسان اللي مولف متكبر، اللي مولف كلشي الناس كيدوروا به، كلشي الناس هو اللي كيعطيو ليه الاهتمام، كاع الناس زعما كاع الناس كيهتموا به اكثر من القياس. انا ما غاديش نكون بحالهم، غادي نبينوا اول حاجه، غنبين لهذا الانسان الا كان هو مولف ان البنات كاملين هما اللي كيتبعوه، انا غنقول ليه لا، انا ما غنتبعوش، بغيتيني جي عندي. هاد المثال دابا لا بالنسبه للدراري لا بالنسبه للبنات، قلت لكم هاد الفيديو لكلشي، دري طبقها على بنت طبقها على دري. انتي ماشي بحال كاع البنات، ما غاديش نتبعك، ما غاديش نبقى نهضر معاك، بغيتيني نهضر معايا انت، ما بغيتيش بلاش، ما دوش معاك ما غاديش تدوي معاه، ما عيطتش عليك ما غاديش تعيطي عليه، ما هضرش معاك كيف ما مولف مثلا هو مولف دابا مع البنات الاخرين تيهضروا معاه وكلشي، انت ما غتهضريش معاه الا ما هضرش هو، الا ما بداش في الهضره، ما صيفطش ميساج، ما غتصيفطش ميساج بحال هكا. داكشي اللي مولفو داك الانسان غنعطي العكس انا،
مولف هو داك الاهتمام بزايد، ما غنعطيهش الاهتمام، هو اللي يعطيني الاهتمام ولا هي اللي غتعطيني الاهتمام. نقطه اخرى، خاصني نكون متكبر. في هذه الحاله انا كنهضر لكم ماشي نكون متكبر دائما، ماشي شي واحد كيبغيني وتيبادلني نفس الشعور وغنتكبر عليه، لا، كنهضر لكم على هذه الحاله بوحدها. ركزوا مزيان. يعني هذا الانسان كيتكبر على ناس الاخرين، انا اللي غنتكبر عليه. ركزوا معايا مزيان. كتخدموا مع هذا الانسان العكس، داكشي اللي كيدير مع ناس اخرين انت غتولي ديروا ليه هو غيجي في شكل او مال هادي، ولا او مال هذا كيدير معايا هكا، انا كاع الدراري كيديروا لي، انا كاع هذا انا، ولا الدري كيقول انا كاع البنات اللي كيتبعوني علاش هادي دارت لي هكا. بغيتيني اجي عندي سالينا. علاش هاد الشخص دابا ملي كيشوف بحال هكا، كيشوف قله الاهتمام، هو مولف بالاهتمام يعني كيجي عادي، ولكن ملي انت ما كتعطيش ليه الاهتمام كيجي في شكل، كيزيد كيبدا يبقشش فيك. مثلا تيبدا يقول لك بزاف ديال الحوايج، كيبدا يطرح الاسئله، واش انت مثلا في الكاركتير ديالك دايره بحال هكا، واش انت حدوديه، واش انت عادي عندك انك ما تهضريش مع الواحد، كيبغي يعرف واش انت هكا دايره من الاصل ولا غير معاه. نتمنى انكم تكونوا فاهمين. بهكا الانسان كيزيد غادي كيقلب حتى كيولي كيتعلق بك. ما نعطيش ليه وقت نهائيا، ما نعطيش ليه الوقت نهائيا. مولف هو كيعطيو ليه البنات الوقت، كيكثروا معاه في الهضره، كيديروا لي انا لا، نهائيا ما غنعطيش ليه الوقت. هو غتجيه في شكل. شوفوا حنا البشر شي حاجه عندنا فطريه، واحد الانسان اللي تينخلنا عاد كنبقاو تابعينه. هكاك اللي بغيتكم ديروا، هكاك اللي بغيتكم ديروا مع هذا الشخص، دخلوه، ما تبقاوش تسوقوا ليه، ما دواش ما غندويش معاه، ما صيفطش ميساج ما غنصيفطش ليه ميساج، بغيتيني قلب عليا انت، وفعلا غيديرها. شوفوا شتو يكون هاد بنادم كيقطر بالزين، ولا تكون هاد البنت كتقطر بالزين، هكا كدير. الا طبقتوا غير هادشي اللي قلت لكم، متاكده واخا تكون كتقطر هاد البنت بالزين، واخا يكون هاد الولد كيقطر بالزين، غيتكمش، غيجي حتى لعندكم غيتحدوا ليه، غيجي حتى لعندكم غيحبسوا ليه كاع توك حريميه داكشي. نقطه اخرى، خاصنا نبين دائما لهاد الشخص بلي انا ما مهتمش بك، كنتي ولا ما كنتي عادي، ولا انت غير شخص عادي، زعما ماشي شي حاجه، ما غنبينش ليه داك الاهتمام الزايد، بلي انا عندي عادي جدا، خليه هو يهتم بك. شوف راه قلت لكم داكشي اللي كان كيدير دير العكس ديالو، ما غنبينش، ما غنعطيش لهاد الانسان الاهتمام، حيت الا جيتو عطيت ليه الاهتمام صافي يلقى داكشي اللي بغا غيتعفر عليك حتى انت. ولكن ملي كيجي كيلقاني انا ماشي بحال كاع الناس الاخرين اللي عرفهم، انا ماشي كاع بحال دوك البنات اللي كنعرفهم، انا في شكل، هما في شكل وانا في شكل. شوفوا دائما في الاختلاف، راه الاختلاف فيه واحد اللذه، اختلاف راه حاجه اللي زوينه. باش انني نكون مختلف على كاع الناس الاخرين، راه اي واحد غيتمناني، ما خاصنيش نكون كنتشبه بالناس الاخرين، لا هذاك الشخص كيدير هكا حتى انا بلاتي خاصني نبقى ندير بحال هكاك، لا، باش يبغيوني كاع الناس، لا. ملي كنكون مختلف كنكون فريد من نوعي، كيف ما تنقولوا كاع الناس كنجيو في شكل كيبغيو انهم يكتشفوا كيفاش داير هذا الشخص، كيفاش هكا بشوي كيتعلق بك الانسان، يعني ما غاديش نهتم به. حاجه اخرى داخله في الاهتمام، غادي نبين لذاك الانسان بانني انا ما كنهتمش لذاك الجمال الخارجي. الا كان داك الانسان زوين انا غنبين ليه بلي انا راه ما كنتسوق للجمال، كون زوين ولا كاع لا تكون زوين كما مسوقه، انا الاهم عندي هو الداخل ديال الانسان، التصرفات ديالو، كيفاش كيعيش، كيفاش كيدير، كيفاش كيتصرف، كيفاش بزاف ديال الحوايج في هذا النطاق. حيت هذا الانسان مولف هو، ولا كيف ما تنقولوا عاجبو زينو، انا غنحد ليه داكشي كامل غير بهكا، عطيها لي بطريقه غير مباشره، غنبين ليه بلي انا ما كنتسوقش للزين، كون زوين ولا لا كاع تكون زوين، انا الاهم كيفاش كيتعامل معايا الانسان، كيفاش داير معايا كشخص. هادشي اللي نبين لهاد الانسان، نبين ليه دائما وديما، نبين ليه بانني شوف راه ما كنبغيش داك الانسان اللي مغرور، داك الانسان اللي حاس براسو، غادي نقولها ليه بطريقه غير مباشره،
فلان عرفتي داك فلان ما عنديش معاه، ولا ديك البنت ولا ما عنديش مع ديك البنت، ولا يقول لك داك الانسان علاش مالكي، غادي تلوحوا ليه الهضره بطريقه غير مباشره. لا، حاسه براسها، وانا ما عنديش مع الانسان اللي كيكون حاس براسو. ما كنبغيش داك بنادم اللي متكبر، ما كنبغيش داك بنادم اللي عاجبو راسو، شوف كي دايره عاجبها راسها، ما عرفت انا اش غادي يديروا لهاد الناس بالزين، ما عرفت. وتمحي ليه غير بهكا غير بالفن. لا عرفتي كيكونوا الاغلبيه ديال الرجال دابا كيكون غير شي واحد كيكون زوين كيكون سحاب ليه راسو بان كاع البنات غيحماقوا عليه. انا بعدا ما كيعجبنيش بحال داك النوع ديال الرجال، ما كيعجبنيش بحال داك النوع ديال البنات. مثلا الا كنتي راجل غير بهكا غير بطريقه غير مباشره غتوصلوا لفكره الانسان غيقول هو هذا الانسان في شكل التفكير ديالها ماشي بحال كاع الناس اللي كنعرفوها. وكما عندها مع داكشي البنات اللي تنعرفهم كلهم تيبغيو كيبغيوني وعزيز عليهم وكيشوفوني زوين وكلشي. هي لا ما مسوقاش ليا، ما عطيانيش كاع الوقت، ما كتجاوبنيش في الوقت، ما مسوقاش ليا كيفاش هادشي زعما واش هاد الانسانه. وهو تيزيد كيبحث داك الانسان، كيزيد كيقول بلاتي غنكتشفها، غنزيد نتعرف عليها اكثر اكثر. بشوي بشوي كيتعلق بك الانسان حتى كيولي تيحماق عليك. هادشي اللي بغيت نقول لكم. دونك كان هذا هو الفيديو خفيف ظريف، ما بغيتش انني نكثر عليكم، ما بغيتش انني نطول عليكم. ركزوا مزيان، انني خاصني نكون دائما مختلف على كاع الناس الاخرين. الناس الاخرين دايرين هكا، انا ما دايرش بحالهم، انا مختلف تماما على كاع الناس الاخرين، وكاع الناس غادي يبغيوك الا كنتي بحال هكا. اي دونك هنا غادي نكون وصلنا لنهايه ديال الفيديو. نتمنى انه يكون عجبكم، نتمنى انكم تكونوا استفدتوا معايا في الفيديو، وغادي نقول لكم السلام عليكم.